هاد النمر حيت كان جيعان نقز للبحر باش يصيد. الدري حداه مني شافو بدا كيموت عليه بالضحك. على غفلة منه مني ما صيد حتى لعبه، النمر جاي قاصدو. الضحكة د الولد غبرات في البلاصة وبالزربه نقز لوسط الفلوكه. النمر حاول يطلع من موراه، ولكن الجناب د الفلوكه كانوا عاليين. في ذاك الوقت الدري جبد واحد الفاس من الفلوكه، دابا خاصو يقصح قلبو معاه. بدا كيغوت على النمر بحال الا بغى يشجع راسو، ولكن مني شاف في عينيه مزيان حن عليه وما قدرش يضربو. بقى كيسمع النمر كيضرب في الماء. هنا غيبان متردد وما عرف ما يدير. مني طاح الليل خدا قرار ولاح فلوكه صغيرة للبحر وغينزل واحد السلوم صغير. وملي بدا النمر كيطلع بالزربه هرب ونقز للفلوكه الصغيرة. كانت هذه هي الطريقة الوحيدة باش يبقى في الامان. في الصباح بكري كان كيحسب القص اللي مازال عنده. شوية حوته كبيرة حصلت في الشبكة ديالو، طار على الشبكة وربطها وخدا الفاس اللي كان بجنبو ونزل عليها بالضرب. بدا اللون د الحوته كيتبدل شوية بشوية، وهنا ما قدرش يصبر، نزل على ركابيه وبدا كيقصيها خضر. like و subscribe.